السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير. اليوم جيتكم في هذا الفيديو جديد نوريكم البقوله تبارك الله كيفاش دايره هنايا. نتوما البنات فتيه وزوينه تبارك الله. شوفوا كيفاش دايره، هي خضراء. شوفوا كيما كتشوفوا معايا، الدنيا زوينه تبارك الله. الله يكمل بخير. مع الزرع، ماشي بحال هذيك اللي تيمشيو يجيبوا من كتكون نايضه هكا. شوفوا البلاص كتكون زوينه تبارك الله. غيطتي الدجاجه تبارك الله. شوفوا الخضوره والورد، غنديكم حدا داك الورد. شوفوا الدنيا غزاله، ما تسخاوش تجيو البنات من هذا الجو هذا. ما كرهتش كاع المتابعين يكونوا معايا. وهنا البنات الزرع كيفاش داير، انا دخلت وسط منه. الدنيا زوينه تبارك الله. غنديكم من هذاك الورد. شوفوا اللوانه البنات، الموف. كاين هنا النحل، تسمعوا واحد الصوت تيجي ياكل الورد. نقدفوا نويرات. شوفوا كيفاش داير، سبحان الله. كينوض بلا ما يتغرس. هانتوما البنات البقيرات شبعانين. شبعانين تبارك الله. الفراخ تيدورو بيه. كياكلوا الفصه كتزرع خاصه بالبقر. هاي تشوف فيا اش بغيتي. هنا البنات غنوريكم الشمندر. هنا الشمندر هو اللي كيصايبوا به السكر. يلاه كيوجد.
ديال الشموندر، تتشبه لي زيبينا اللي وريتكم في الفيديو السابق. شوفوا كيفاش داير باش ما يتغلطش لكم معاه. تبارك الله مساحه كبيره. دكاله معروفه بهذا الشيء. هنا الزيتون ما دار زبرو ما دارش العواد بزاف. شوف هنا هادي بلاصه ديال البطاطا، شوف كيفاش مقلعينه. شوف شحال ديال البطاطا في الارض مخلينها. الخدامه تيحيدو غير. شوف. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو، غادي يعجبكم ان شاء الله. وهنا البنات كنتمنى يعجبكم الفيديو وديروا لي لايك واشتراك باش نبقى نصور لكم دائما جديد. فين ما نجي نصور لكم الباديه الطبيعه. كنهدي لكم هاد الوريدات، كنهدي لكم هاد الوريدات هادو جميع المتتبعين ديالي. شكرا لكم بزاف، والسلام عليكم.